اخواني طبعا حادث اليوم مو مثل الحادث المأساوي اللي نشرناه، نعم حادث هو، لكن شويه اريد هنا نشرح قواعد السير والمرور عندكم عسى ولعل يستفاد البعض منها. الحادث ضمن تقاطع الازياء يوم الجمعه فرايداي 27/4 يعني الجمعه اللي مضت. دائما اخوان قد يكون بما فيهم المتكلم، يعني دائما الاقتراب للإشارة الضوئية يجب ان ننتبه، يجب ان نقلل السرعه، يجب ان نرفع قدمنا من دواسه الوقود على الموقف احتياطا عسى ان تظهر مركبه امامنا ونتفاجئ بها. بالتقاطعات دائما ننبه انه قواعد السير تقول انه الاسبقيه للسير المستقيم على السير المستدير. اول اسبقيه في التقاطعات تبن في اليمين، يعني من تيجي مركبه من ساحه ميسلون ودا تريد تخرج باتجاه شارع رباعي، اولا هي مستديره، ثانيا الاسبقيه تبن في اليمين الها. لكن اليوم حادث هذا اليوم هناك امور اخرى تدخل بالموضوع. خلينا نستعرض الحادث بالصوره البطيئه. بهاء يشغل لنا اخونا بهاء واحنا نتعب بهاء ويانا. نشوف الحادث. طبعا راح تجي سياره جيب، ولاحظوا الجيب السوداء، لاحظوا دخلت للتقاطع، دخولها للتقاطع دخلت الى هذه المنطقه، بعدها وصلت نص التقاطع تقريبا، لاحظوا وصلت الى منتصف التقاطع، جت هذه المركبه اللي اعتقد نيسان اوبتيما او ما ادري. لاحظوا الاصطدام القوي اللي وقع بالاطار الخلفي. طبعا الاطار شوفوا قوه الاصطدام، الاطار وين راح؟ اطار المركبه وين راح؟ شنو من قوه وشنو من سرعه الاصطدام. الحمد لله والشكر طبعا سالمين، والحمد لله والشكر على سلامتهم. المركبه الاخرى الاصطدام. اخوان الاعزاء، نعم انت اذا الاسبقيه الك، لكن هذا تقاطع، القواعد تقول عند الاقتراب بالتقاطع، دخول بالتقاطع يجب ان تكون سرعه 10 الى 20 كيلومتر. كم السرعه اللي تقود بها اللي خلعت الاطار؟ خلعت الاطار مال المركبه جيب. كم السرعه؟ المركبه كان دخولها بالتقاطع قبل دخولك انت بالتقاطع. نعم من وصلت انت ايضا دخلت. نعم انا وياك. نعم تقول لي الاسبقيه لمن في اليمين، نعم الاسبقيه المستقيم على المستدير، لكن تمشي بهاي السرعه وتقول الاسبقيه لا، ماكو مثل هذا الكلام اخوان. اذا زياده السرعه بهذا الشكل والدخول الى التقاطع وهذا الحادث ساهم في زياده الاضرار بالمركبه الجيب. اذا يجب ان يتحمل جزء من المسؤوليه التقصيريه. هذا دائما ننبه عليه اخوان. لاحظوا حادث لو نجي احنا بدون تصوير بدون كاميرا ونشوف حادث واثار الموقف نقدر نحسب السرعه، كم السرعه عندما دخلت التقاطع. اذا انت عندك مخالفه، نعم تقول لي اسبقيه لك، نعم بس انت عندك مخالفه اصلا. ثانيا الجيب من دخلت، لاحظوا الجيب كان يجب ان تنتبه الى مركبه سريعه قادمه. دائما من قود المركبه خلينا نعتبر انه احنا جميع السائقين لا يجيدون القياده واحنا اللي نجيد القياده، يجب ان ناخذ احتياطنا. لاحظوا الدخول مزيدين السرعه، طيب شفتوا المركبه جايه مسرعه، ليش ما توقفتوا الاسبقيه مو لكم؟ ليش؟ هذه دائما تصير تحدث مثل هذه الامور. انا ما اذكر المسؤوليه التقصيريه بالتحديد ضمن هذا الفيديو. ليش؟ ما اريد انه تكون هناك اشكالات بين المواطنين، هناك دعوه قضائيه هي تاخذ مجراها، وهناك خبراء مرور يحددون هذه. لكن اتمنى السلامه لكم. قواعد السير مهمه اثناء دخول التقاطع، الاسبقيات مهمه يجب ان نعلمها حتى نكون اقوياء امام القانون واقوياء في عدم حدوث والمساهم في عدم حدوث حادث قد لا تحمد عقباه. تحياتي لكم، شكرا.